الحمد لله الذي جعل أمة الإسلام أمة واحدة، والصلاة والسلام على سفيه وحبيبه سيد الأنام محمد وآله وأصحابه أجمعين، وبعد. أصحاب الفضيلة والكرام، إخوتي المتحابين في الله، أيها المسلمون، نبين لكم في هذه المناسبة المباركة الطيبة وعن موضوع اتحاد المؤمنين بتوفيق الله تعالى وعونه أمام رئيس الجامعة مدينة البنين الشيخ القرآن والحديث حضرة مولانا عطا الرحمن وأساتذة الكرام وإخوان الطلباء العظام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال تعالى: إنما المؤمنون إخوة، وهذه الأخوة إيمانية ثابت لا تزيغها الأيام إلا قوة ورسوخا وقرباء. وقال عليه السلام: المسلم أخو المسلم. وقد حث الله عز وجل على تودد وتراحم ونبذ الفرقة والقطيعة. قال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. يا شباب المسلمون، أي تمسكوا بالقرآن الكريم، الحبل الله متين لا تنقض عجائبه ولا يخلق عن كثرة الرد. ما قال به صدق، ومن عمل به رشد، ومن اعتصم به هدي إلى صراط مستقيم. يا شباب المسلمون، أحبوا في الله بينكم كما كان حب أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، رحماء بينهم أشداء على الكفار، ولا تفرقوا عن الحق بوقوع الاختلاف بينكم كما اختلفت اليهود والنصارى، أو كما كنتم متفرقين في الجاهلية يتخارج بعضكم ببعض. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من عباد الله لأناس معهم بأنبياء، ولا الشهداء يعبتهم الأنبياء والشهداء يوم القيامة بمكانهم في الله. قالوا: يا رسول الله، تخبرنا من هم؟ قال: هم تخابون في الله على غير أرحام بينهم ولا أموال، فوالله إن وجوههم لنور وإنهم على نور، لا يخافون إذا خاف الناس ولا يحزنون إذا حزن الناس. وقرأ هذه الآية: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا معشر المسلمين، والله ناصر دينه وناصر كتابه، ولكنه يجب علينا نحن ناصر. أين حق المسلم على المسلم؟ أين الحكام المسلمون؟ أين أسلحتهم؟ أين طائرتهم؟ أين وحدتهم؟ أين غيرتهم؟ أين إيمانهم؟ أين إسلامهم؟ كيف يفعلون الكفار والأمريكيين على المسلمين؟ ونحن نسأل الله العظيم أن يعطينا الحب لله والبغض لله، ونحن نسأل الله العظيم أن ينصرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.